المهم انت الحبيبه، في العشية انا غادي نجي لك بلا ما تجي في الطاكسي، انت عارفه الزحامات وسميتو، انا غادي نجي لك حتى الخدمه. صافي الحبيبه، بلا ما ترجع ليا، غير سير جيب الدراري في العشية من المدرسه، وانا باش نسالي غنشد الطاكسي وغنمشي للدار. صافي، اللي بان لك الحبيبه. انت الحبيبة دابا راك وصلتي للخدمه، ياك؟ بلا ما تسناني في العشيه، العشية شدي طاكسي وسيري، الله يسهل عليك. صافي واخا، كون انا في العشية غنشد الطاكسي وغنمشي للدار نيشان نجيب معاك الولاد من المدرسه. بلا ما تدورونجي مع الدراري، انا غادي نجيبهم معايا من المدرسه. صافي واخا. الله يسهل عليك. يلا، الله الله يعاونك. يسهل لك. نعيط على الحبيبة نشوفها فين هي باش تلاقى معها في العشية. الله، الو، فين حياتي؟ ça va عليك؟ كلشي بخير؟ كلشي هو داك؟ الحمد لله، ربي يخليك، والله الا بخير. فين شادة الخدمة؟ مزيان. المهم في العشية باغي نشوفك. المهم صافي، قلتي لي انت شنو كاين، هو مزيان. المهم تلقيني انا حدا الخدمة كنتسنى فيك، الا تعطلت عليك تسنيني انت تما حتى نجي عندك. المهم في الزنقة ديال الخدمة فين خدامه، صافي نمشيو للبلايص اللي كتشاهو فيها ديال ديما. يلا سيري، يلا مع السلامة. الله، وما العشية ندوزها مع الحبيبة، والله الا توحشتها والله. لا بخير، الله يحفظك. عمرك الدمدومه ديال راسك سدرتي؟ صافي راه كنت بلا ما ترجع ليا في العشية، سير جيب الدراري من المدرسه، صافي. صافي مزيان، نمشيو للبلايصه ديالنا اللي كنتشاهو فيها ديال الزمان. صافي ماشي مشكل. صافي ديما صدري، حنا غنمشيو في العشية غنريحو في البلايصه اللي تشاهو فيها. صافي. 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 يلا ماما نمشي. يلا. المهم حياتي راه ما كرهتكش تفكي من هذاك والله. لا، كون هاني، انا راك عارف عليا الصابره، صابره على وديت الوليدات. oui، هو المهم تفكي منه تطلقي منه صافي، وانا غنجمع راسي كما قلت لك، الخدمة لقيتها وانا كنت معاك قبل ما تزوجي بيه. oui راني عارفه كلشي حياتي. وصافي داكشي اللي كاين. المهم جينا هاد البلاصة بعدا غنرتاحو فيها هنا، ما كاين لا ضجيج لا شي حاجة، احسن من نبقاو نمشيو للدار. oui راني عارفه. صافي هنايا غنرتاحو انا وياك بخير. فهمتيني؟ oui راني عرفت. يلا المهم نجي عندها. الله، المهم دابا غنمشيو حياتي، ياك؟ اه غادي نمشيو. الله الراحة والله، نمشيو دابا في حالاتنا، وباش ما كان سيري دابا نشيا شدي طاكسي وسيري في حاجتك باش ما تعطليش عليه، باش ما يعاقبكش شي حاجة، وان شاء الله راه من بعد نتلاقاو. صافي انا غادي نمشي دابا، وغدا ضروري خصنا نتلاقاو. نتلاقاو غدا نخرجوا. نخرجوا نتلاقاو في البلاصة اللي موالفين كنتلاقاو فيها ديما. صافي ماشي مشكل، غدا انا نقضي واحد البلانات عندي ونتلاقاو في البلايصه ديال ديما باش نخرجوا شي خرجه زوينة. صافي. صافي. يلا انا غنمشي دابا. يلا نمشي، يا حبيبي. فين حياتي؟ وفين؟ تعطلت عليك واقيلا، ياك؟ oui. والله الا سمحي لي، عرفتي كان في الطريق، راك عارفه شي شوية. ايوا كي دار معايا خدمة؟ والله الا بخير الحمد لله. وفين مشيتي؟ حنا يلا. كي داز نهارك؟ نقول انا كنتسنى فيك هنايا. صدرتي داك المصيبة؟ ضروري. ومزيان هكاك نبغيك. ودابا فين غادي نمشيو؟ ودابا باقي حياة ما عرفتش، المهم نخرجوا ياك، اليوم نخرجوا نجيب شي دوره. نمشيو جهة مارينا ولا شي بلاصة هنايا. صافي نمشيو شي مارينا تما كاين ندورو شوية، المهم دوز عندنا العشية زوينة بحال ديما. اه بحال ديما. صافي. صافي يلا نمشيو، يلا. اوه هذه مرات رضوان هذه ولا ما تقولهاش اصاحبي. شوف صاحبي، هو مسكين كيمشي يدمر عليهم ويخدم عليهم وما خاصهم حتى خير. ويلي ويلي، وشوف هي مع من غادي، مع هذاك خونا. ناري يا صاحبي، هذاك السيد ما يستاهلهاش اصاحبي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. والله اخويا الا داك السيد ما يستاهلش هاد الحالة هادي. انا دابا غنمشي نوصلها ليه اخويا، الله يستر وصافي الا ما دار شي حاجة. ناري يا صاحبي، والله ما يستاهل هذاك السيد. ما نبغيك زينك واحد ما منه ياما، نفسي عشان معاك نداما. انا سعيد سيدي الموت اللي تديك ليا، وسعيد سيدي الموت اللي تديك ليا. صراحة حياتي داز نهار زوين واليوم وحشة انا باش كنكون معاك. ياك كترتاحي؟ ايوا مزيان داكشي اللي بغيت. المهم انا كنموت عليك والله، وناوي معاك بزاف ديال الحوايج. اي خاصك تفكي من داك خونا باش نعيشو في دار وحده ونعيشو مرتاحين. ان شاء الله كلشي قريب عند سيدي ربي. ان شاء الله داكشي اللي كنتمنى. المهم هاد الشهر هذا باش كتزربي ليا عليه باش نقضيو الغرض. ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. صافي المهم دابا انا غادي نتعطلو، فهمتي؟ بحال تعطلنا نمشيو. خاصك تمشي باش ما تعطليش على الله. عطلو في السوايع شحال هاد؟ السلام عليكم السي رضوان، كي داير؟ مزيان؟ لاباس عليك؟ هاني. كلشي مزيان؟ كتعاود؟ هاني. امور هانيه؟ الله يحفظك اودي. الحمد لله. كي داير مع شي خدمة؟ الحمد لله، بارك الله فيك. بعدا كلشي بخير؟ كي داير انت مزيان؟ الحمد لله. شفتك شاد التليفون وكدور من هنا، ما كاش كاين؟ كيقراو عندي هاد الدراري هنا في السوايع، كنتسنى الدراري خرجوا من قولي المدرسة. الدراري ديالك. هو مزيان السي رضوان، ياك بعدا كلشي مزيان؟ الحمد لله، بارك الله فيك. الله يكبر بك السي رضوان. والله الا فرصة هذه النيت راه بغيت نقول لك غير شي حاجة. ما كاك ما كاين باس. ايوا واش غنقول لك السي رضوان، جابتها الوقت خصني نقولها لك نيشان. هضر هضر وغوت باش نسمعك، راه ما كنسمع والو، مالك حشمان؟ راك ما كاين باس. وراه كنحشم منك السي رضوان، انت كبر مني وداك الشيء، ولكن لا اله الا الله وصافي. ولكن خصني نقول لك الحقيقة السي رضوان. قول الحقيقة باش نسمعك. خويا كبير، راه المدام ديالك لقيتها مع واحد. عاود الهضرة ديالك اش كتقول؟ قلت لك السي رضوان المدام ديالك لقيتها مع واحد، راه واش هادشي اللي كتقول نيت صح؟ راه بصح السي رضوان. دخل سوق راسك. انا واخد بنت الاصل واخد المراة معقولة ومزيانه. واش نتوما ملي كيبان لكم جوج الناس ملاقيين بالمعقول وبالنيه بغيتو تفرقوهم؟ سير عطيني اتساع. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله، اللهم هذا المنكر. اش غنقول لك يا ربي، تلطف بينا وصافي. هاد السيد هذا غا كيضيع وقته مع هذيك المراة وهي كتخونو. اش غنقول لك، سير السي رضوان الله يعاونك. ايوا حياتي كي دوزتي اليوم في الخدمة؟ والله الا كلشي بخير مزيان. مزيان بعدا، مرتاحة في هاد الخدمة هادي؟ مرتاحة. وزعما ما غتريحيش؟ مازال الحال شوية، فلاتي شوية ونريح. عاجباني خدمتي وما بغيتش نريح منها دابا. شوف حياتي كيف كنبغيك راه تريحي من الخدمة، ما عندك ما ديري بهاد الخدمة هادي. شوفي ما خصك حتى خير، فهمتيني؟ ما غاديش تريحي بهاد الخدمة هادي، فهمتي؟ غتريحي ترتاحي مع راساتك. ونقول بلاتي واحد شوية وعاد نريح. شكون اللي كيصوني عليك؟ غير واحد البنت صاحبتي في الخدمة. راه المدام ديالك لقيتها مع واحد. عاود الهضرة ديالك اش كتقول؟ قلت لك السي رضوان المدام ديالك لقيتها مع واحد، راه واش هادشي اللي كتقول نيت صح؟ راه بصح السي رضوان. وانت سير دخل سوق راسك وديها في راسك. عمر فين مشيتي؟ لا اله الا الله، عقلي مشى ما كاينش هنايا. لا اله الا الله. ايوا لا اله الا الله. المهم حياتي راه غتريحي من هاد الخدمة هادي، راه ما عندك ما دير بها نهائيا. ايوا الحلاح من هنا شوف. تما الحلاح. شكون اللي كيصوني عليك؟ غير صاحبتي. ارا نشوف. الو حياتي. حياتي؟ شكون هاد حياتي هادي؟ شكون هاد حياتي هادي؟ لا ما فهمتيش، راه ما كاين والو، راه غلط. هذا هو الخير اللي كندير فيك، هذا هو الثقة اللي بيني وبينك. ما فاهم والو، راك غير فهمتي الموضوع بالغلط. واش السيد ارى لي داك التليفون، ارى لي داك التليفون، واش التليفون كتقول لي هذا غلط، هاد النمرة غلط، هذا شكون هاد حياتي هادي؟ راك غير غلطتي والله، ما كاينه شي حاجة، راه غير الدريه صاحبتي. هذا كتخونيني. هو الثقة ياك، هذا هو الثقة اللي كندير فيك والخير اللي كندير فيك والمعاملة اللي كنتعامل معاك، وفي الاخر غدرتيني ياك. لا دابا غير سمح لي، راك ما فاهم والو. ما تقوليش لي ما فاهم والو. اليوم غتمشي لداركم والدراري انا غنتكلف بهم، ما غيخصهم حتى خير. اليوم غنصيفطك عند باك، حيت هاد الخدمة اللي درتي ليا وكان قالها ليا. شوف بلا ما تبكي ليا داك البكا ديال الطبوحيت، انا راه كنعرفكم كاملين، و déjà قالها ليا الدري، قال لي راه المراة كتخونك وما تاخذش فيه، ولكن اليوم مني راه هو اللي كيربح. عدت كبير وعمري ماشي ماشي، الزمن يجري وفي حياتي أوه. شفت اصحابي وشفت احلامي يضيعوا واحد عقب الثاني. هذا حال الدنيا والدنيا ما تدوم على حال.